على تشكيلة الفريقين، ونبدأ دوما على حسب الوصول بالفريق الضيف. هو الأهلي يلعب اليوم حارس مرمى أحمد عادل عبد المنعم، في الدفاع صبري رحيل، أحمد حجازي ربيعة، وأحمد فتحي وسط الميدان حسامان غالي وعاشور، ومعاهم السولية عمر، وفي خط الهجوم وليد سليمان، مؤمن زكريا، وعمر شمال. المدرب هو مارتينيول، في المقابل جان توشاك الولزي يلعب بضيق المساحات. كرة تصل لأحمد فتحي، أحمد فتحي عرضية، الحارس يرتبك، الأهلي في محاولة، كرة خطيرة كان ممكن تربك حسابات الوداد. خطأ كبير، كرة تفاجأ بها بصراحة الحارس سهيل العروبي. أرضية الملعب، يعني أمامنا أرضية الملعب ممتازة، ولكن لا، الوداد في محاولة، في كرة وانطلاقة عن طريق ندى هجوج، هجوج عطية، التصويب من فابريس، الحارس أحمد عادل عبد المنعم، هجمة سريعة من جانب الوداد، هجوج يمرر والتصويب من فابريس، لكن احمد عادل عبد المنعم يؤكد حضوره وتواجده بقوه في هذه القمه امام الهجمه الخطيره للوداد. وداد كان خطير، كان ممكن يلدغ الاهلي بكره، ولكن احمد عادل عبد المنعم يبقي الاهلي في المباراه. فرصه خطيره للوداد، فابريس يسدد، وعبد المنعم حاضر بقوه. الوداد يرد على الاهلي، فريق الوداد يلعب على المرتد. احمد فتحي، حسام غالي لباسم علي، باسم علي عرضيه خطيره، فرصه للاهلي عن طريق عمرو جمال، عمرو جمال، كره تضرب المدافع يوسف رباح، فرصه وانطلاقه اهلاويه من جانب باسم علي، تحرك ممتاز من باسم علي اللي هي كره عرضيه، اللاعب اللي دخل قبل قليل مكان عمرو السوليه. الاهلي يخلق خطوره على مر الوداد، تبعد كره من صلاح الدين السعيدي، تعود للاهلي مره اخرى، تمرير للصبري رحيل، صبري رحيل يلعب كره، تبعد كره من دفاعات فريق الوداد، الوداد متراجع، الاهلي يكسب كره، احمد فتحي، احمد فتحي صوب، والحارس سهيل العروبي، تصويبه من جانب احمد فتحي. الاهلي يهدد مرمى الوداد، الاهلي يحاول اليوم ان يثبت انه لا يزال يتمتع بصحه جيده. الاهلي صاحب الشخصيه القويه في افريقيا، حاول ان يثبت ذلك من خلال شكول الوراء، الكروس موجود، كره داخل المنطقه والدفاع حذر ابراهيم النقاش يخطي، والهدف كان قريب، كان ممكن الاهلي يسجل. القايم يقف مع الوداد، كره حاول ابعادها ابراهيم النقاش، تضرب لاعب الاهلي، وكان ممكن تضرب فريق الوداد، كان ممكن كره تضرب الوداد، كره صدمت بمؤمن زكريا، كرة كانت أن في هجمة ودادية، الهجوج سقوط الهجوج، والجزائري يأمر باستمرار اللعب، الجزائري يقول للشارع المغربي مكان والو، ركلة مرمى للأهلي. الحكم مهدي عبيد شريف أمامنا الإعادة مرة أخرى، الهجوج حاول رياض التمثيل، وزاوية الرؤية كانت واضحة لدى الحكم الجزائري. ركلة مرمى لفريق الأهلي، يحاول أن يلعب دور محوري اللاعب وليد سليمان في تنفيذ الكرة الثابتة. الأهلي أيام الجيل الخالد كان خطير جدا في الكرات الثابتة في الركنيات، كان يستغل أنصاف الفرص. الأهلي هل يستغل هذه الكرة؟ هل يمنح التقدم في مستهل الشوط الثاني؟ كرة عرضية في المرمى، يسجل الأهلي على أثر رأسية، اتفاجأ الحارس المغربي، الأهلي يسجل التقدم للأهلي. الأهلي يقول الكلمة الفعلية في التوهج، الكلمة الفعلية في الاستثناء، الأهلي يتقدم 1-0، هدف الأسبقية للمارد الأهلاوي. الأهلي الآن يتقدم 1-0
أسبقية هي مولد للآمال والأحلام، أسبقية للأهلي على أثر ضربة رأسية مباغتة. الأهلي سجل عن طريق المدافع رامي ربيعة. شوف الإعادة مرة أخرى، رأسية ربيعة، اتفاجأ الحارس سهيل العروبي. الأهلي يضع حد لكسر التعادل السلبي برأسية رامي ربيعة وسط حيرة كبيرة في وجه موسى داو مساعد توشاك والنجم السابق الوداد اللاعب السنغالي. التقدم الاهلي 1-0 ينتهي بعد، ولكن الاهلي تخلى اللقاء بقوه. وليد سليمان ينطلق، وليد سليمان كره خطيره علويه، فرصه الثاني كان قريب، ولكن كره تتوقف عند الحارس سهيل العروبي. انطلق وليد مره لمية والتغطيه من جانب الدفاع. وليد سليمان وليد التسديده القويه والكره تتحول للركنيه. التصويبه القويه، كره مخيفه جدا من وليد سليمان والحارس سهيل العروبي. يبقي الوداد في المباراة امامنا. وليد سليمان هنا تكمن قوة وليد، يصوب وليد والحارس المغربي بالمرصاد. الان استبدال في صفوف فريق الاهلي. محمد هاني، دخول محمد هاني في تشكيل الفريق الاهلي، بينما استبدالين الان في الكتيبة الودادية. بينما الاهلي في محاولة خطيرة، ارتباك في دفاع الوداد والكرة تبعد. الكرة تعود الوداد عن سوري كايتا يمرر انطلاقة هو نجم يحاول مرور ونجم يسدد والكرة تذهب لركلة مرمى. انطلاقة سريعة للاعب محمد ونجم استغل التقدم الاهلاوي، تقدم من جانب لاعبي فريق الاهلي، تقدم اللاعب ونجم كان ممكن يسجل هدف التعديل. لاعب السابق لنادي الشباب خليفرة يلعب اول موسم ليه مع الوداد، انطلق وسدد الكرة انتهت لخارج الملعب. الاهلي كان ممكن يدفع ثمن تقدمه. المباراة في شوطها الثاني مفتوحة بالكعب للكردي، كرة عرضية خطيرة رأسية لكن بعيدة الكرة على مرمى احمد عادل عبد المنعم. ركلة مرمى لصالح فريق الاهلي. الوقت يمر والنتيجة تخدم الاهلي. احمد عادل عبد الكرة والمحاولة، الكرة تلعب بشكل مقوس، خطيرة الكرة والتعادل يضيع. التعادل كان قريب، كرة تحاولت خارج ملعب سوري كايتا يضيع كرة العودة. مرت الكرة بسلام على مرمى الاهلي، ضربة مرمى للوداد. الوقت صعبة جدا على الفريقين، الاهلي وجماهيره تتمنى ان تمر الدقائق الاخيره بسلام. كرة لمست امين العطوش المدافع، افتقد للاحساس بالمكان داخل المنطقة. جماهير الاهلي الدقائق المتبقية دقائق صعبة جدا، لان حلم العودة الان اصبح يراود الاهلاوية. الان في محاولة فابريس يرجع الكرة للوراء. هل الوداد قادر ان يسجل هدف التعادل؟ تعود للوداد الان، ترتد الكرة، يسترجع الكرة فريق الوداد، الرأسية خطيرة ولكن عند الحارس احمد عادل عبد المنعم. كرة خطفت بالراس ولكن لم يخطف من خلالها الوداد هدف العودة. رأسية من ونجم تفوق على احمد فتحي، لكن كرة انتهت عند احمد عادل عبد المنعم. احمد عادل عبد المنعم بصراحة يقدم افضل مباراة ليه مع فريق الاهلي. امين العطوشي لعبد اللطيف لوسير، عودة بالكامل للاعبي فريق الاهلي. ابراهيم النقاش التمرير لأونجم والحارس احمد عادل عبد المنعم. كرة عند الحارس الاهلاوي. الوقت يمر رويدا ويا لها من لحظات ترقب من الجمهور الودادي، الكل مستاء. بينما جماهير الاهلي كرة يقف عليها 4 لاعبين من فريق الوداد. من هو المتخصص؟ لاعب اللي رجع ذكريات رشيد الداودي مدفعش الوداد السابق. الان عبد العظيم خضروف في اي زاويه سيختار، القادر ان يخادع حائط الصد والحارس احمد عادل عبد المنعم. عبد العظيم خضروف
يقف على الكرة وتقف عليه آمال الوداد من أجل التعادل. عبد العظيم خضراف، الكرة تضرب حيث الصد، الكرة تضرب حيث الصد وتعود للوداد مرة أخرى. خضروف يرجع الكرة للوراء، تصل عند يوسف رابحة. الهلال يحاول الضغط من جانب مؤمن زكريا، كرة يكسبها غالي، تعود وليد سليمان، هاجم على الأهلي الآن، انطلاقة وليد سليمان، وليد سليمان يمر الكرة لمؤمن زكريا، مؤمن زكريا مع النقاش، مؤمن زكريا، النقاش يستخلص كرة، مؤمن زكريا يتابع، النقاش يلعب كرة، تعود محاولة للوداد، ضغط من جانب حسام غالي، روح قتالية كبيرة من جانب لاعبي فريق الأهلي، مكنتهم من صناعة الفارق ومن صناعة الحدث في الرباط. الوقت يمر خلاص، هي الثواني الأخيرة يا حجازي. إنه الأهلي يا السادة هو من يرسم الفرحة والسعادة الجماهيرية. إنه الأهلي يا السادة هو من يستحق الإشادة. الأهلي وصافرة النهاية من جانب الحكم مهدي عبيد شريف، صافرة تعلن نهاية القمة العربية. الأهلي يعود بصيد ثمين.